دوك هنا نقطعوا هاد les boudins ديالنا. انا عندي هنايا شوية ماء سخون. الموس تاعي دائما كي نجي نقطع نحطو في الماء سخون ومن بعد نمسحو باش نقطع هكذا. دوك نمسحو ونقطع. بسم الله. هكذا باش ما الشوكولا اللي درناه ما يتكسرش. رانا كملنا الحلوة ديالنا، دوك نوريها لكم واجدة ان شاء الله. ها هي الحلوة تاعنا اللي حضرناها مع بعض واجدة. درنا عده اشكال، وشتو طريقه بزاف سهلة. هادوما اللي حطيناهم كامل في les moules، حطينا في ثلاث انواع تاع les moules. كاين هذا القلب ها هو، وعندي هاد الوريدات صغار، وعندي هاد التاج. bon بالنسبة.